المعابر الجزائرية التونسية. هل تعلم أن الجزائر وتونس ترتبطان بواحدة من أكثر الشبكات الحدودية نشاطا في شمال إفريقيا؟ 7 معابر رئيسية تربط شعبين تجمعهما الجغرافيا والتاريخ. نبدأ من الشمال، حيث توجد بوابة ملولة بولاية الطارف، أشهر وأكثر بوابة ازدحاما، خاصة في فصل الصيف نحو مدينة تابرق. وبالقرب منه يأتي معبر أم الطبول أو ببوش، الطريق الجبلي الذي يقود مباشرة إلى ولاية جندوبة التونسية. نتجه شرقا إلى التبسة، وهناك نجد معبر بوشابك، البوابة الكبرى نحو القصرين وسوسة، ويعد من أهم المعابر البرية بين البلدين. وقريبا منه يوجد معبر ساقية سيدي يوسف، الذي يحمل رمزية تاريخية كبيرة بين الشعبين. أما نحو الجنوب الشرقي فهناك بوابة بئر العاتر، الرابط بين تبسة وتوزر، ويستعمل كثيرا للسفر والتجارة. وفي أعماق الجنوب نصل إلى معبر حزوة بولاية الوادي، معبر صحراوي نحو توزر وتمغز. وأخيرا بوابة الطالب العربي، الذي يربط الوادي بالجنوب التونسي في قبلي. ورغم اختلاف الطرق والمعابر، تبقى الحدود الجزائرية التونسية جسرا دائما للحركة والتجارة والسياحة بين بلدين شقيقين.